شكرا جزيلا السيد سفير جمهورية الصين الشعبية بالقاهرة، السيد ممثل وزارة الخارجية، السيدات والسادة سفراء الدول الآسيوية والأسترالية، السادة الحضور ممثلي القطاعات الحكومية وممثلي شركات القطاع الخاص ورجال الأعمال، السيدات والسادة الحضور، يسعدني أن نرحب بكم جميعاً ونستعرض ونحن في صدد عقد ندوة عن استراتيجية التنمية الزراعية المستدامة والفرص الاستثمارية الزراعية في حضور هذا الجمع من ممثلي الدول الآسيوية ورجال الأعمال لاستيضاح رؤية وزارة الزراعة واستصلاح الأراضي فيما يتعلق بالتنمية والاستثمار في قطاع الزراعة. لقد بذلت الحكومة الحالية جهوداً كبيرة في ظل التحديات التي تواجهها لتحقيق مطالب الشعب المصري في ثورة 25 يناير 2011 وما تلاها في 30 يونيو 2013، وتأتي على رأس هذه الجهود تطوير القطاع الزراعي وتنمية الاستثمارات الزراعية وتحقيق الأمن الغذائي. وأنني أتوجه بالشكر لحضراتكم جميعا، للسادة الحضور والسادة السفراء وممثلي الدول الآسيوية، وعلى رأسهم سعادة عميد السفراء الآسيويين ورجال الأعمال الذين شاركوا في هذا الملتقى الهام. أيضاً الاستخدام الأمثل للموارد الطبيعية الزراعية، وهذا يتضمن رفع كفاءة استخدام المياه في الزراعة. فنظام الري في الحقل في مصر يعتمد على نظام الري السطحي، وهو نظام قديم يعتمد إلى حد كبير على تكنولوجيا قديمة أصبحت غير مناسبة للعصر الحديث، وأصبحت أيضاً تستهلك كميات كبيرة من المياه وتتسبب في فاقد كبير من المياه. ونحن في حاجة لهذا الفاقد لزيادة مساحات الأراضي المستصلحة لمواجهة العجز في الغذاء، وهي النقطة التالية، حيث أن مساحات الأراضي المستصلحة في مصر زادت نسبة الأراضي الزراعية من 6 مليون فدان سنة 1980 إلى 8.5 مليون فدان في الوقت الحاضر، بالرغم مما تآكل من الأراضي بالبناء على أراضي الوادي والدلتا، إلا أن المحصلة النهائية هي زيادة مساحة الأرض الزراعية، ونحن نأمل أن تستمر هذه الزيادة. ومن المهم أيضاً العمل على تعظيم إنتاجية الوحدة من الأراضي ومن المياه، وذلك باستخدام نظم الري المتطور واستخدام أفضل التقاوي العالية الإنتاجية والنظم الزراعية الجيدة. كل هذا يؤدي إلى تحقيق معدلات مرتفعة للأمن الغذائي من السلع الاستراتيجية، وزيادة معدلات الاعتماد على الذات في توفير سلع الغذاء الاستراتيجية، وتطوير الأنماط الاستهلاكية لصالح تحسين مستويات التغذية. ومن أهم أهداف استراتيجية التنمية الزراعية تطوير صناعة الآلات الزراعية ومعدات الري الحقلي الحديث والمتطور،
والاهتمام بالتصنيع الزراعي لتعظيم العائد من الزراعة وإضافة قيمة للمنتجات الزراعية. وأيضاً تشجيع إقامة مؤسسات العمل الجماعي للمزارعين وتجهيز هذه المؤسسات بالمقومات الضرورية للقيام بدورها في خدمة أعضائها. ثم استصلاح الأراضي الزراعية وتعظيم العائد المستدام من الزراعة المطرية والزراعة على المياه الجوفية. وأخيراً تدعيم القدرة التنافسية للمنتجات الزراعية في الأسواق المحلية والدولية. أيضاً تتجه الوزارة إلى وضع السياسات التي تستهدف تطوير الزراعة في أكثر من مجال. أولاً سياسات للمحافظة على الموارد الطبيعية والتكيف مع آثار التغيرات المناخية، وتشمل هذه السياسات الخاصة بترشيد استخدام موارد المياه وتطوير نظم الري الحقلي، السياسات الخاصة بصيانة وحماية الأراضي الزراعية، سياسات التوسع الزراعي الأفقي والتوطين الزراعي، وأيضاً استخدام الطاقة الجديدة والمتجددة. ثم يلي ذلك السياسات العاملة على تطوير الإنتاجية الزراعية لوحدتي الأرض والمياه، وتشمل الاهتمام بالبحث العلمي ونقل التكنولوجيا، تطوير صناعة إنتاج التقاوي وتحديثها، واتخاذ التدابير لزراعة أصناف مستنبطة لمقاومة الجفاف والملوحة والآفات الزراعية، وأصناف مبكرة النضج للمحاصيل، ثم تطوير صناعة المبيدات والمخصبات الزراعية. ثالثاً تدعيم القدرة التنافسية للمنتجات الزراعية، وتشمل تطوير نظم التجارة والتسويق الإلكتروني للقطاع الزراعي، والتعاون الزراعي الإقليمي لاستخدام الخبرات التي يمكن الاستفادة بها في مصر، ثم التعاون الدولي في إطار الاتفاقيات والمنظمات الدولية والاتفاقيات الثنائية، وأخيراً تطوير ورفع كفاءة منظومة المعلومات الزراعية. النقطة الرابعة هي سياسات دعم الأمن الغذائي من سلع الغذاء الرئيسية، والتي تشمل سياسات سلامة الغذاء، دعم وترشيد الاستهلاك، تطوير مناخ الاستثمار الزراعي، ثم خامساً رفع مستوى معيشة السكان الريفيين، وهو الهدف الأصلي والأول للاستراتيجية، من خلال سياسات للتكافل الاجتماعي والتأمين الصحي للمزارعين، وتعزيز دور المرأة في قضايا التنمية الزراعية. ولتطبيق هذه السياسات فهناك آليات لتحسين مناخ الاستثمار الزراعي، ومنها تيسير إجراءات تخصيص الأراضي الجديدة باستحداث إدارة موحدة تمثل فيها كافة الوزارات والجهات المعنية باستصلاح الأراضي وإدارتها.
ثم مراجعة التشريعات القائمة وإجراءات تخصيص الأراضي للحد من طول فترات التنفيذ في هذه الإجراءات، ثم مراجعة السياسات الائتمانية والإقراضية المتعلقة بالزراعة ومشروعاتها. ومن هنا قامت الوزارة بإنشاء مكتب للاستثمار الزراعي يهدف إلى الترويج للاستثمار الزراعي في مصر والصادرات الزراعية المصرية أيضاً، وتمثيل المكتب لدى الهيئة العامة للاستثمار والمناطق الحرة في مجمع خدمات الاستثمار، وإصدار النشرات الترويجية والخاصة بتشجيع الاستثمار الزراعي وتصدير المنتجات الزراعية. هذا المكتب يقدم بعض الخدمات، منها الاشتراك في لجان معاينة الهيئة العامة للاستثمار لمتابعة المشروعات الاستثمارية الزراعية وتحديد تاريخ بدء الإنتاج بها، وإنشاء قاعدة معلومات للفرص الاستثمارية المتاحة في محافظات مصر من خلال الموقع الإلكتروني لوزارة الزراعة. أعتقد هنا تأتي الفرصة لمراجعة سريعة للفرص الاستثمارية في قطاع الزراعة في مصر، وسوف يتم عمل كتيب خاص بهذا الموضوع ويرسل لعناية حضراتكم قريبا جدا. يتضمن هذا الكتيب معلومات كاملة عن محافظات مصر المختلفة والمشروعات المقترحة لهذه المحافظات، وسوف نأخذ مثال واحد هو محافظة الوادي الجديد. هنا سوف يكون المشروعات المتاحة عبارة عن، بالإضافة إلى استصلاح الأراضي طبعاً، مصانع للسكر من البنجر الذي يمكن أن ينتشر جيداً في هذه المنطقة، ومزارع للإنتاج الداجني المتكامل، وإنشاء محطات لإنتاج الألبان واللحوم. لكل محافظة من المحافظات مقومات مناخية وبشرية واقتصادية تساعد على نجاح المشروعات المقترحة، وبالتالي سوف يتم ذكر هذه المقومات في هذا الكتيب، كما يتم ذكر المواقع المناسبة للاستثمار في كافة المحافظات. I would like to take your permission now to stop speaking in Arabic, and then to thank you very much for being so kind to accept this invitation and to share with us this kind of information. And I look forward for some discussions after the presentation that will be made by Engineer Magdi Amin, the chairman of the Authority of Land Reclamation. Again, we have to look at the possible cooperation between business people in your countries and people in Egypt, and we would be very happy to help in matchmaking these requests. I would like again to thank you very much for accepting the invitation and for being with us, and thank you very much. I'd like to make some remarks. Yeah, thank you very much. Of course, during the opening session, I mentioned some of the Chinese cooperation projects with Egypt. Still, I have some other projects in my mind. Take, for example, the training courses for the agricultural experts
I think they are important because with the necessary knowledge that they have, they will do a better job for the agricultural development. And this is what we are doing, and I think we are going to do more. There's another thing that is I think quite useful. Actually, I mentioned that China is going to set up seawater aquaculture center in the university around the coast of Egypt. This is, of course, important for the fishery production with the seawater. When I was accredited to Ankara, Turkey, I visited the coastal areas. I found that they have lots of the seawater fishery farms or something like that. We have both here in Egypt, the Red Sea coast and the Mediterranean coast. They are, I think, suitable for the fishery production. My question is that, or my understanding is that with the center to be established, actually they are already in the Suez Canal University. We just need one step forward to take the water from the sea with 800 meters, just 800 meters away. When the project is completed, how could we do a good job to combine the education in university with production of of Egypt? So this is something important, because in China, sometimes, especially, let me say 10 or 20 years ago, there was a lack of collaboration. When you have the center, but you do not have the necessary arrangement for those maritime farming in the coastal areas. So it is not enough just to establish the center, but what is more important, to establish those units with connection of the center, so the center could distribute small fishes and for the production of the coastal areas. And there is another important thing which I'm thinking now is that we actually import cotton from Egypt every year, and perhaps it is important to have cooperation to grow cotton here. Actually, one of the private companies of China has already come here, and they would like to pursue the project with the form of the multilateral cooperation with another country. So I think that might be another important area for our the cooperation. Of course, food security is important, but my understanding is that if you can produce some other things, what we call the economic crops in China, you can make money from these crops so as to make the choice to import from other countries the cereals, but they grow more economically, to grow crops which earn more money here in the local country. And the irrigation is awfully important. I have been to the northern Sinai. I saw that there are some areas which are suitable for agriculture once we have water there, because it's a plain and it's not desert. So I think it's important to have to make more irrigation projects here in Egypt. And last but not least, we should have more cooperation
for those dry farming, because even if we solve the problem to take water to some other places, the water resources is still limited here in this great and vast country. So the dry farming is important. And I have been to one of the research centers in China, in southern China, where we have a special kind of grass growing with very limited water. There I saw 2 Egyptian experts there 3 years ago. I do not, I follow what happened later on, but I do believe that is one of the ways to combat the desertification. Once the desertification is prevented, I think we would have more area for the agricultural development, for the cultivation. That is something in my mind. I would like to discuss with my Egyptian friends for further details of our cooperation. Thank you, Your Excellency, Minister.